وسهلا البنات، واش راكم؟ كيف حوالكم؟ اليوم جبتكم فيديو جديدة ومهمة بزاف بزاف بزاف، وكنتو طرحتوا عليا بزاف الاسئلة و c'est pour ça راني جبتكم هاد les produits اللي سقسيتوني عليهم. نبداو على بركة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات كما راكم عارفين وقت الصيف ووقت les sandales، وقت اللي لازم الرجلين تاعنا عزكم الله يبانوا في صورة مليحة. هي normalement الأرجل هما اللي لازم يتلقوا العناية كبيرة بزاف في الجسم، parce que هما اللي رانا نمشيو بيهم، هما اللي رانا الثقل تاعنا كامل تاع الجسم تاعنا عليهم، لازم نعطوهم أهمية كبيرة بزاف ونعتنوا بهم. نبداو على بركة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا بنات كما راكم تشوفوا هادو les produits اللي راني نستعملهم في الفترة الحالية للأرجل واللي فادوني بزاف بزاف، وكانوا بزاف منكم اللي سألوني على واش راني نستعمل، شنو هما les crèmes اللي خرجوا عليا واللي لازم ديرهم في النهار واللي لازم ديرهم في الليل. المهم البنات نبداو اولا بهاد la crème اللي كنت مدحت لكم فيها بزاف وقلت لكم بلي عجبتني بزاف. c'est vrai ت hydrater très bien وت absorber ها la peau تمتم، ما تبقاش هذاك l'effet grave فوق الجلد تاعنا. كما كنتو تشوفوا البنات هنايا la photo، شوف كيفاش ولوا الارجل. c'est vrai ترد الارجل كما كنتو تشوفوا في la photo avant et après. البنات انا هذه فادتني بزاف، وشوفوا قد ما ترفد 125 غرام، فيها بزاف quantité بزاف الا كنتي تستعمليها غير وحدك. كما راكم دايرين صح c'est vrai كريم الارجل الجافه ومتضرره، تنجمي تستعمليها يوميا وتقدري تستعمليها في النهار. انا تاني نستعملها في النهار، تبغي هذيك الصبحه تبغي تلبسي ال sandales تاعك تنجمي ديريها normal، ت appliquer ها normal في الرجلين تاعك. شوفوا ال texture تاعها، راني مكملتها البنات، مش عارفه باش تبان لكم. شوفوا ثقيلة بزاف وت absorber ها البشرة تمتم. شوفوا واللي الملمس رطب بزاف وما يخليش هذاك l'effet gras، ما يخليش البنات هذاك l'effet gras وت absorber ها la peau تمتم. المهم البنات انا عجبتني بزاف هذه وتنجمي تستعمليها bien sûr في النهار. واحد المشتركة سالتني هذه normal تنجمي تستعمليها في النهار عادي، parce que البشرة تشربها تمتم وما تخليش هذاك l'effet gras. عجبتني بزاف وهذه sûr نعاود نشريها. المهم البنات كيما راهم كاتبين كيما النتيجة نتاعها في الارجل، c'est vrai Qualiderm دارت هاد المرة، دارت هاد la crème شابه بزاف، وكيما ال produit تاعها الماء ورد نفس النتيجة وصادقين فيها. البنات كذلك هاد la crème هادي تاني تنجمي تستعمليها في النهار، parce que ثاني ت absorber ها la peau تمتم. لكن من اللي نعطيها 10 sur 10 هي Qualiderm اولا، ثم هذه تاع Cadence، هاد la marque اللي فيها كما راكم شايفين تاع التشققات الكعب، فيها 75 ml، مخدومة بالعسل والشمع الطبيعي كما راكم تشوفوا البنات. شوفوا اول مكون فيها اليوريا، فيها زبدة الشيا، زيت اللوز، plutôt هاد المكونات اللي نعرفوهم باللي يفيدونا. المهم البنات هذه تاني استعملتها للارجل، ت absorber ها البشرة تمتم، ما تخليش هذاك l'effet gras. هي المدة تاعها تحسي باللي هادي احسن منها، لكن هذه كذلك تفي بالغرض، تقدري ديريها في النهار. هذه شريتها البنات، هذه شريتها 30 mille، ما تفوتش 35 mille. وهذه البنات الى راني عاقلة شريتها 20 mille، 20,000. المهم البنات كما راكم عارفين كاع les produits زادوا فيهم، parce que انا هذه راه عندي في مده. Hydrater الارجل اعزكم الله وتخليهم يبانوا بصورة مليحة بزاف. المهم البنات هذه تاني نجم نعاود نشريها. كذلك تمنع التشققات كما راهم يقولوا. المهم هذوك التشققات البنات يروحوا بالتقشير وديري la crème، وكذلك les soins ديروهم في الليل تاني عندهم فائده، ماشي غير في النهار. المهم البنات هذه تنجموا ديروها في النهار. كذلك البنات اول شيء في الليل اللي ما عندهاش كاع باش تشري هاد les crèmes تنجم تشري غير فازلين وتستعمليها في الليل، تستعمليها في الليل وديري ديري الجوارب تاعك اكيد. هذه احسنهم اللي يكون عندها رجلين ماهمش متشقين بزاف تنجم تستعملها، ماهمش متضررين بزاف تستعملها، يصبحوا رجليك كيما la peau تاعهم كيما peau de bébé. المهم البنات هذه كذلك ننصح بها، تنجمي تستعملي هذه في الليل وديري هذه في النهار، ما كاش مشكله. Sinon ديري غير هذه في النهار وفي الليل. هذه ما غير فازلين وفيها زيت اللوز، راكم عارفين مليحة حتى الاظافر كما قلت لكم في فيديو سابق. كذلك البنات اللي يستعملوا في الليل سمحوا لي على هاد la boîte parce que راني شاده غير la marque هذه ايزاكور دايرينها لتشقق الارجل وكذلك الفطريات بين الاصابع. هذه البنات كذلك فاتني بزاف، كنت نديرها في الليل وندير الجوارب تاوعي، عندها نفس l'effet تاع فازلين ماشي كيفها juste parce que هذه تداوي مليح الارجل، ما يبقوش هذوك التشققات او اي ميكروبات في الارجل. هذه البنات شابه بزاف، كنت شريتها 20,000 كما كنت شايفوا les prix. سمحوا لي على la boîte البنات parce que راني شاده غير la marque هذه سموها ايزاكور. هذه البنات هذه من مشترياتي من الصيدلية، واكيد ما نقطعهاش parce que راني مازال ما شريتهاش، parce que مازال عندي هاد les crèmes مازال ما كملتهمش، يكملوا لي ونشريها البنات. هذه تاني كننصح بها البنات، مليحة بزاف. تاني البنات هذه راني شاده كذلك غير la marque هذه crème gel soin varices، كذلك ديريها تنجمي ديريها للارجل اعزكم الله. كما كتشوفوا عناية بالارجل الثقيلة والمتعبه. Des fois تصرانا البنات تمشي تشري تخرجي، يكون عندك shopping كاع النهار ولا تكون مناسبة ودار الجري والشقه في الدار، تنجمي البنات هادو ديريها parce que وهذه عفوا البنات هذه تجي حارة بزاف البنات، كي ديريها في الارجل تحسي بالعروق تاعك يمتصوها وتحسي بالدوره الدموية تمشي بزاف parce que فيها نوع من الحرورية، تحسي حاجة حارة درتيها في الارجل تاعك. المهم هذه البنات هذه تنجمي ديريها في الرجل وديريها في الدوال في عفوا في les mollets تاعك. عناية خاصة كذلك هذه تنجمي تشريها، أنا ما شريتهاش هذه المرة. كما راكم عارفين مازال عندي les produits، وأكيد هذه المشتريات من الصيدلية، رايحة نعاود نشريها. هذه ماشي غالية بزاف، كذلك هي دير 26,500. هذه ننصح بها البنات. هادو كلهم les produits البنات انا نستعملهم دائما وما ينقطعوش من عندي، فيهم les produits جداد وفيهم كذلك البنات اللي كاع ما عندهاش تشري هاد la crème glycérine éclaircissante، هذه ثاني تنجمي ديريها في الارجل. جاية ثقيلة بزاف، la peau تاعك تاع رجليك تولي رطبه بزاف parce que فيها مادة اليوريا، هي من المكونات الاولى normalement، لا ها هي la dernière، mais كذلك البنات مليحة parce que سييتها في رجليا، تخلي الارجل شابين بزاف. انا déjà دايرتها مع produit واحد اخر، الى كان عندي الوقت نجم نوريكم هذه الخلطة. Mais البنات اللي ما عندهاش هذه تستعملها لل corps تستعملها للارجل، مليحة بزاف وترطب très bien عن تجربه البنات. كذلك هاد la crème اللي déjà وريتها لكم من قبل البنات، هادي سيتا ما فيهاش 3 ايام كما هم يقولوا، mais ترطب très bien والارجل تاعك مليح بزاف بزاف. درتها فقط على الطبقة اللي خشينه في الارجل. المهم البنات عجبتني bien sûr، mais تبقى من مشترياتي الثانوية ما نشريهاش، ماشي هي حتى اللي ما لقيتش هادي ولا هادي. هادي البنات ما وريتكمش ال texture تاعها. شوفوا البنات، هذه تاني تجي ثقيلة، هي خفيفة على هذه ثقيلة عليها، هذه خفيفة وتابسوربيها البشرة تم البنات. ها هي كما كنتم تشوفوا. المهم البنات انا هذه عجبتني، وكذلك هذه شوفوا ال texture تاعها كيفاش دايرة، هذه تاني خفيفة ماش ثقيلة. شوف ابسوربيها تمتم. هذه اخف وحده، هذه ثقيلة وهذه نص نص وهذه اخف. المهم البنات هذه كذلك ننصح بها ونجم نشريها، mais ماهاش من اللي المشتريات الاولى اللي نشريها للارجل. الا ما لقيتش هادو كامل عاد نشري هذه. Réparation مازال ما كملت لهاش، عطيتها 4 jours 5 jours، هما دايرين 3 jours. مانيش عارفه من وجاي لا تزيد تنفعني كي نكمل ال tube ولا لا. المهم البنات هذا الفيديو كان عن طلب منكم، parce que سقسيتوني بزاف على les crèmes اللي لازمني نستعملهم، اللي تستعملوهم في الارجل. كانوا هما هادو هما les crèmes اللي فادوني، اللي تنجمي ديريهم في الليل اللي هما هادو، وتنجمي ديريهم في النهار وتخرجي ما كاش مشكلة. نتمنى يعجبكم الفيديو تاعي البنات، ونتمنى يفيدكم كما فادوني انا هاد les produits. ما تنساونيش بال like وال commentaire تاعكم الحلوين الشابين كيما نتوما. تهلاو في روحتكم، الى لقاء اخر ان شاء الله. السلام عليكم.